احرسينا يا قدس، بالقلب يا قدس تعلقي كما تتعلق الوردة على جيب مهندم. احرسي يا قدس ديارنا، فإن صور حراسك للسلام تهدم. اصرخي عاليا أو لا تصرخي، فما رأيناك إلا فمن بالترهيب تلجم. نامي واحرصي ألا تموتي، إن بعضنا إن خانه الصبر عنك ترحم. قصدت السلام وانتظرت على باب السلام، كحرة صارت تتقزم. انبعثي في نيقا من رماد، وقفي في دار الأمم سليبة تظلمي أو لا تتظلمي، فحين تنتهين باكية إسرائيل تتكلم.